اليوم بعد ما كملت شغل تاع الدار وجا وقت اللي ندير فيه الفطور وكانت سخانه بزاف، خممت وقلت علاش لا ندير معاكم الروتين اليومي تاع الفطور تاعي. خممت واش ندير الفطور، ايا قلت علاش لا نديرو تشكشوكه بالبيض اللي يحبوها كامل الجزائريين، والاكله الصيفية رقم 1 في الجزائر بامتياز. وقلت علاش لا ندير معاها الكسرة ونشارك معاكم الفطور تاعي. ما تنسوش الضغط على زر الاشتراك والمتابعة لدعمي في قناتي. هنا كنت بديت نطيب التشكشوكه تاعي. الجزائريين يحبوا هذه الوصفة لأنها بزاف بزاف خفيفة وتوجد تمتم وصحية. هنا كنت وجدت الكسرة تاعي. بعد ما طابت لي الكسرة تاعي وطابت لي التشكشوكه تاعي، نكسر عليها الحبات تاع البيض. وهنا كان الفطور تاعي واجد. شهيتكم في الجنة، بالصحة والراحة.